الأسئلة كثيرة في هذا الميدان، والموضوع شائك، والموضوع جد شائك. من جملة الأسئلة الموضوعة أو المحتملة أو المفروضة علينا وعلى الإنسان: كيف يتم السحر؟ وبوضوح: كيف يصير الإنسان مسحورا؟ وكيف يؤثر السحر على الشخص؟ أولا، هو السحر هو طلب الساحر من القوة الفاعلة بأداء مهمة ما. هذه المهمة قد تكون جلب أو محبة أو كره أو غير ذلك، إما للخير وإما للشر، مع أنه السحر كله شر. والسحر حرمه الله سبحانه وتعالى، وحرمه الرسول صلى الله عليه وسلم في السبع الموبقات. قالوا: وما السبع الموبقات؟ ذكر منها السحر بعد الربا وعقوق الوالدين والشرك بالله وقتل المؤمنات المحصنات والتولي يوم الزحف وأكل مال اليتيم. ذكر في السبع الموبقات السحر. هذا قد يعرفه الفقهاء والعلماء جميعا. إنما قبل أن نشرح كيف يؤثر السحر على المسحور أو المطلوب للسحر، علينا أن نشرح في ماذا يؤثر هذا السحر أو شياطين السحر. فاش تأثروا؟ وعلاش؟ واش على الجسم؟ واش على العقل؟ واش على النفس؟ علاش؟ عندنا 3 قلوب: القلب المضغة، والقلب العقل، والقلب النفس. قد نشرح هذا بعد ذلك، ولكن نأخذ قلب النفس. ما معنى قلب النفس؟ أو نذكر قلب العقل. قلب العقل هو القلب، هو الذي يفقه، القلب هو الذي يعقل. القلب المضغة هي مضخة للدم. والقلب النفس هو الفؤاد، هو الصدر، هو الذي يوسوس فيه الشياطين المقترنين بالإنسان، يوسوس فيه القرين. فإذا غلب القرين على صاحبه صار عرضة له وعرضة لتأويله، وصارت نفسه ملهمة لما يريد القرين. أما الله سبحانه وتعالى فقد ألهم النفس للتقوى أو لغير ذلك: ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها، قد أفلح من زكاها. والنفس هي التي يؤثر عليها الشيطان. النفس هي جميع الإحساسات اللي تنحس بها احنا البشر، لأن هناك الله سبحانه وتعالى قال: وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. السمع آلة للسمع، والبصر آلة للرؤية، والباقي من الإحساسات والشعور كله هو في الفؤاد، بمعنى النفس. بالفؤاد، بالنفس، بها تنحس بالحب، تنحس بالكراهية، تنحس بجميع الأشياء اللي يمكن لنا نحس بها من شهوات وغير ذلك. فالشيطان يؤثر على النفس، والعقل اللي هو في القلب، قلب العقل هو يريد أن يعقل النفس، يربطها على أن لا يغويها الشيطان.
فالسحر حينما يطلب من ساحر وهو بدوره يطلب من شياطين الجن أن يقوموا بمهمة ما، يتصلون بالقرين إن كان بينهم اتصال وربط، فيقوم القرين ويفتح لهم الأبواب على مصراعيها، فيعطي لشياطين الجن طبيعة الإنسان، ماذا يحب وماذا يكره، فتقوم الشياطين بإعطائه المأمورية، وقد يساعدهم لأنه هو نفسه ضاغط على قرين، ضاغط على النفس، وإذا ضغط على النفس صارت النفس هي بدورها توسوس للبشر، ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه. إذن برمجت النفس على نمط وطلب القرين. القرين يؤدي وظيفته كعدو للإنسان، إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا. وشياطين السحر أعداء، شياطين السحر متفقون مع القرين، هذا إن كان الرجل أو المرأة، إن كان المرأة ضعيف النفس. ما معنى ضعيف النفس؟ لا يدرك العقل أن يعقل النفس، العقل أن يربط النفس عما تريده النفس ليس باستطاعته. فالعقل هو الإدراك والعلم والدين الذي هو يربط كل شيء، والإيمان بالله والتقوى وغير ذلك، ويمشي مع العقل بطاقة من الروح التي بثها الله سبحانه وتعالى فينا. إذن إذا النفس هي ضعيفة والقرين غالب عليها، وصاحب ذاك النفس لا يتقي الله، بمعنى اش لا يتقي الله؟ بمعنى ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم. هذا المرء ناسي الله فأنساه نفسه، فصارت نفسه طاعة لهوى القرين. فماذا يفعل القرين؟ القرين مهمته هو تضخيم الصورة والصوت للمرأة، فإذا طلب منه أن يشتغل أو يتحالف مع شياطين السحر على حب فلانة مثلا، أو فلانة تحب فلان أو غير ذلك، أو يكره فلان أو غير من الطلبات، فالقرين يضخم الصورة. مثال بسيط: إذا الساحر أمر شياطين الجن على أنه فلان يحب فلانة، ويجلب إليها، ماذا يفعل القرين؟ يضخم له حجم الصورة المحبوبة والمطلوبة عند المرأة، فيصور له كل ما هو جيد وطيب وحلو لتلك المرأة، فيصير الإنسان لا يهتم بمساوئها، فيهتم بمحاسنها أكثر، لأن القرين ضخم ذلك. بالفرنسية تسميه أمبليفيكاسيون. القرين هو أمبلي فقط.